عندنا 2 كيلو ديال البطاطا اللي مسلوقة بشوية ديال الملحة ونقيطه ديال الزيت، وكنمعكوها مزيان وهي سخونه. المعدنوس، surimi، وبالنسبة للناس اللي ما كيعرفوش راه موجود في مرجان وفي بيم، خذوا النوعية الجيده. وعندي الثومه poudre، الملحه، البزار والكمون والحار ضروري. عندي 4 ديال بياض البيض، الفرماج حمر محكوك، وهنا لقامه ديال الحوت الا سكينجبير مع شوية ديال الزيت والورقه، وهنا وعندي جوج علب ديال الطون.